إحدى رموز تراث المنطقة. المزيد مع رضوان ناجمي. تنوع العادات والتقاليد في المجتمع الجزائري يؤكد غنى وثراء الذاكرة الشعبية، خاصة في جنوبنا الكبير. ففي ولاية أضرار وبالتحديد في منطقة تمنطيط لا يزال السكان يحافظون على الرقصة الشعبية المعروفة بصارة. خرج الناس لهذا الرحيبه ونديروا فيها صرا والضياف يفرحوا وكلها يفرح، البزاوز يفرحوا، النساء يفرحوا، الكبار يفرحوا، الشبان يفرحوا، ونديروا هذه الصرا نبداوها يعني من يتعشى الناس حتى لشي في الليل وكلها يفرحوا. الرقصات غالبا ما ترافق بطقوس من رقصة إلى أخرى وبحركات تجلب انتباه المتتبع لها، ففي رقصة صارة لا مكان إلا للأقوى. شوفوا باللي راه فيها باللي حنا نرقصوها بالحديد كما نقولوا بيضروات حدايا اللي يعيدوا خصينا، وخاصك هذه من قبل ما تجي لهذه الزياره وهذه اللعبه هذه خاصك تكون قوي الجسم زعما شويه، ما تكونش لا ضعيف ولا اي واحد يجي يرقصها. والان كانت عباره عن الواح خشبيه والان اصبحت بهذه القطع الحديديه. هذه الرقصة الشعبية كغيرها من الرقصات المتوارثة تؤكد على أصالة منطقة توت.